كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. وصفتنا ديال اليوم نهار جديد وفيديو جديد. وصفتنا ديال اليوم هي عباره عن سيرو اللي هو طبيعي بمكونات جوج مكونات اللي هما بساط وموجودين عندنا في كل دار. المكونات هما البنان والحامض. نحتاجو جوج بنانات وحامض. كيجي محلول اللي هو زوين طبيعي. ممكن انك في عوض السيرو كتاخديه، كيجي رائع وكيساعدك على هاد النزله ديال البرد اللي كاينه هاد الايام، اللي جات شي شويه صعيبه، ماشي غير شويه، جات صعيبه نيت بمعنى الكلمه. كيلاق الكحه اللي هي جافه وكيحيد دوك لي سيكريسيون اللي كيكونوا لاصقين في الحلق. غتتبعوا معايا المراحل من الاول حتى الاخر وغتشوفوا كيفاش غادي ننتجوا هاد السيرو اللي هو سيرو طبيعي من البنان، من المغنيسيوم، وسيرو من مكونات من المغنيسيوم ومن فيتامين سي اللي غادي يساعدونا على هاد النزله اللي موجوده هاد الايام. شكرا. تتبعوا معايا المراحل من الاول الفيديو حتى الاخر وما تغطيوش، وكنتمنى انكم تشجعونا بلي لايك ديالكم وبلي كومونتير ديالكم زوينين. وشكرا. اذا المكونات ديال الوصفه ديالنا ديال اليوم مكونات اللي هما بساط وسهلين وكتلقايهم في كل بيت. هاد المكونات اش غنستعملوا بهم بعدا؟ راه كما قلت في المقدمه غنديروا بهم سيرو اللي هو طبيعي اللي غادي يحيد لنا ديك الكحه الجافه، خاصه هاد الايام راه هاد نزلات برد كاينه كثيره ولات متشابهه مع لا غريب العاديه، ومع ما عرفناش واش سمحوا لي ولا ديال الوباء. المهم اعراض بحال ولكن هاد السيرو انا استعملته ولاق ليا وبغيت نعاودو وقلت علاش لا ما نجربوش معكم. هاد الوصفه صيفطاتها ليا بنتي من برا، قالت لي بان شي جارتها اجنبيه وشافتها كتكح وداكشي وقالت لها ديري هاد راه كتليق، راه كنديروها حنايا طبيعيه وهذا، وجرباتها وقالت لي لما لا مامي ديريها راه كتجي زوينه وصحيه. المهم غنحتاجوا ليها جوج بنانات، ومن الاحسن يكونوا بنانات اللي هما رطبين يعني طيبين مزيان باش يساعدونا في الماء باش غنمعكوهم. وغادي نحتاجوا لهم عصير ديال الحامضه وحده، وغنحتاجوا لهم نحتاجوا الزنجبيل او سكينجبير حبذا لا كان طري. انا ما بقاش عندي، درتو المره اللي فاتت ما بقاش عندي، دونك ماشي مشكل، راه حتى البودغ اللي طاحناه على يدي راه حتى هو غادي نديروه. دابا اللي غادي نستعملو غادي نمعكو هاد البنان هذا، غادي نمعكوه مزيان حتى يولي عندنا بحال اون بيغي ديال البنان. انا غادي نمعكو مزيان ونرجع معكم نقول لكم اشنو غادي نديرو به. دابا ها هو البنان ديالنا، هيا لا بيغي ديال البنان ديالنا ها هو جداد. هادشي علاش قلت لكم يكون انه طيب مزيان باش كيطلق لينا داك، حتى هو كيطلق لينا داك العصير ديالو او داك باش يجينا حتى السيرو غادي يجينا عاقد. الا جا قاصح ما كيعطيناش هاد الماء اللي غادي يساعدنا هذا. وحنا عارفين بان حتى البنان راه فيه فوائد كثيره، منهم المغنيسيوم اللي كيساعد، وخاصه حنا في هاد الحاله ملي كيكون ضربنا البرد كنتعصبوا مع الكحه، ملي كتكون خاصه ملي كتكون جافه راه كتولي كتكحي بواحد العصبيه حتى كيضرك الضلوع ديالك وهذا، واللي ما كيقدرش يخرج حتى دوك لي سيكريسيون اللي كيكونوا عالقين في الحلق. تحسي بشي حاجه لاصقه في الحلق ديالك باغا تخرجيها وما كتقدريش. هاد السيرو هذا ديال البنان اللي هو كيساعدك على الكحه، تحيد لك الكحه وكيرطب لك حتى الحلق ديالك، ما كتبقاش فيه دوك لي سيكريسيون اللي كيخليوك انك تحاولي انك بحال كيهروك باش انك كتحسي بشي ذبحه او لا بحال شي شعره في حلقك ولا هذا اللي كتخليك انك تكحي، وكتبقاي ديري محاوله باش تكحي وهي جافه، كيضرك راسك كيضرك ضلوعك هاد الاثناء كتعصبي. وهذا علاش كتساعد حتى هاد البنان، هاد الوصفه هادي كتساعد حتى المغنيسيوم كيهدد لنا
وملي كتهدني حتى الكحبه ديالك كتنقص وهذا. وملي كديريه راه كتحسي بواحد الهدنه واحد الارتياح، يعني كتقدري حتى انك تنعسي. وخاصه انا ملي كتكون بحال انا كانت شاداني بزاف، كنت في الليل ما كنقدرش نعس، كنبقى نكح نكح نكح، يعني انني ما كناخذش الوقت الكاف ديالي في النوم. وملي درتها الحمد لله وليت كنعس مزيان. الكحه ديالي تقريبا بغيت ما بقاش قليل مره فاش كنكح. ودوك لي سيكريسيون اللي كانوا عالقين لي في الحلق ما بقاوش. المهم طولت عليكم في المقدمه. دابا غادي ناخذ هذا البنان هذا، غنديروه في واحد الاناء هكا، غادي ننزلوه. بعد ما غادي ننزلوه غادي نضيفوا ليه داك عصير الحامضه اللي قلنا، هي عصير ديال الحامض والليمون، بانه راه فيه فيتامين سي، يعني راه هو مفيد في هذه الحالات هذه. صافي نخلطو. السكينجبير ما غنديرش بزاف، غندير غير شي شويه ديال السكينجبير، هي شويه راس معلقه اللي خديت، ماشي بزاف. وغادي نضيف عليه كاس ديال الماء غليان. خديت كاس ديال الماء هكا، وغادي نكب فيه الماء غليان، يعني بحال غادي نطيبو اتاي. وغنضيفو على هذا الخليط ديال البنان والحامض وديك الطريقه ديال السكينجبير. نتمنىكم انكم فهمتوا هذه الخلطه هذه. دابا غادي نحاول نخلط هادشي، وغنغطيه ببابي سلوفان، وغنخليه جانبا لمده ديال 20 دقيقه، بين ما ان هاد المكونات ينسجموا مع بعضياتهم، وفي نفس الوقت بانه برد. في هذا الاثناء غادي نصفيه ونشرب. يعني نحاول نغطيه بابي سلوفان مزيان. ها هو غادي نغطيه ونخليه واحد 20 دقيقه. من بعد غادي نرجع معكم ونوريكم اشنو درنا. صافي السيرو ديالي ها هو صفيتو، بقاو لي غير هادشي. صافي هادشي غادي نحيدو، ها هو انا صفيتو هنايا. صفيتو هنايا. دابا غناخذ الكاس اللي غادي نكب فيه وندير فيه معلقه ديال العسل. بغيتو تحليوه حليوه نتوما على حساب لوغو. كاين اللي كيبغي، راه ممكن انكم لان جا لوغو ديالو ما خايبش، لوغو ديالو زوين. الا بغيتو تاخذوه بلا ما تزيدوا فيه العسل ممكن، بغيتو تزيدوا فيه العسل. وهذا اللي عنده حميه من السكر ومن الحاجه الحلوه عند داير حميه بلا ما يضيف معلقه العسل. سينو لما كانش كتاخذي السكر ديالك عادي. وهذا واخا حنا في وقتنا الحالي ما كيقولك السكر من السموم البيضاء، وهذا كنحاولوا اننا نبداو نقصوا منه. ولكن بالنسبه للعسل انا غادي ندير فيه انا شويه ديال العسل الحر باش نيت مفيد لي انا الستر ديالي. وهذا مع هاد النزله غادي ناخذ كويس من هاد السيرو هذا، المقدار اللي بغيتي تشربي. ماما راه خرج ليا كميه ديال 2 كيسان هادو ديال الماء اللي غادي يخرج ليا. كناخذو وغندير فيه معلقه الكميه اللي بغيت انا. ناخذ غير معلقه صغيره ديال العسل حره اللي عندي. صافي غادي نحلي بها هاد الكويس ديالي وغادي نشرب. وبالصحه والراحه لينا وليكم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. جربوه ما غتندموش، لان شي حاجه اللي هي طبيعيه دايرينها في هذا في المنزل ديالنا، على انها ما غادي تضركش. لان البنان راه كناكلوه، الحامض كنشربوه، العسل والسكينجبير راه حتى ما كنستعملوهم. يعني حتى شي حاجه اللي غادي نخافوا منها انها غادي تكون مضره للصحه ديالنا ما كاينش شيء. لهذا خذوا راه كيجي المذاق ديالو رائع ولذيذ. وها هو راه خاطر
ماشي جاري بزاف، راه خفيف كيجي زوين. شكرا.